أنا فيصل ابن الشهيد كريم مجيد ولد بيك من عشيرة قرالوس. والدي انعدم سنة 1972 وأنا كنت طالب صف ثاني متوسط. فاليوم جابوا عمي للبيت وياه مأمور. قالوا أنا جايين طالبيني وما أدري شنو القضية. فأخذوه راحوا على عمي أبو باب الشجي، يشتغل باب الشجي عنده سيارة كذلك انهزموا، أخذوه قبل هذا. وعمي الأخ يشتغل بشركة مال سفن أخذوه. أنا جاهل ومدفوع لابس دشتاشة وهوية مال طالب. اجى رجال صاحني قال لي يا ولدي تعرف بيت فلان ما شنو، طالني في الاسم ما شنو، تقرب علي قال لي شو اسمك؟ أنا غيرت اسمي، شكيت قلت له اسمي علي. كان ياخذ هوية فيصل. عدنان القيسي كان بوقت هذاك الوقت هو استلمني عكسيات وما عكسيات بالساحة. فاخذوني الدائرة مال الاستخبارات صف البازي خانة مال الوزيرية يسموها مال الكسرة، دائرة مال الاستخبارات. فاخذوني طببوني، كان المدير قاعد هناك وظهر مديرين ميز وهو قاعد واحد كان قاعد على الصفحة وانا الباب هم كان الباب. اجيت طبيت بكيت ورحت على ذاك، عم والله شو مسوي يا عم والله شو هذا استلمني بالضرب. خلصت من عنده جيت ختلت ورا هذا، استنجدت بهذا مستلمني وياه. والله هلكوني ذبوني بالسجن. بعدين دزوا علي قالوا يابا اطلع روح البيت. من جيت البيت شفت اللطميه بالبيت، ها شكو قال له ابوك من سمع بينهم تلازميك راح دا يروح لهم بالطريق لازمي ماضي. بقى بالسجن حوالي اقل من 9 اشهر. فقبل الوفاة مالته باسبوع تقريبا اجى تبليغ لابن عمي مواجهة عنده. ورا باسبوع 10 ايام انا بالمدرسة اجيت للبيت لقيت ماكو احد بالبيت. قلت لهم وين؟ قال اليوم راح ينفذون بابوك. وين اروح؟ لا عندي فلوس اروح لابو غريب، لا عنده لابو غريب. فعم امي كان ياخذني قال انا اخذك. الدقائق الاخيره وصلت لهم ابويا سال قال وين فيصل؟ قال فيصل بالمدرسه. قال خاف يعبر الشارع ويرتبك يعبر الشارع تضرب السياره.